أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. اللهم عافني في بصري. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، ومن شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله أرقيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، ومن شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله أرقيك. سبحان الله وبحمده. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار، ومن شر حر النار. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار، ومن شر حر النار. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أسأل الله العظيم
رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. اللهم عافني في بصري. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله أرقيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله أرقيك. سبحان الله وبحمده. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. أشهد أن لا إله إلا الله
وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي.
اللهم عافني في بصري اللهم عافني في بصري اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك سبحان الله وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله
السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما